السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد عليه الصلاة والسلام. شرحنا اليوم بإذن الله تعالى عن علاج للسعال. السعال يعد السعال طريقة أو ردة فعل الجسم للتخلص من المخاض أو أي مواد مهيجة للحلق، ويعد السعال في بعض الأحيان عرضا عابرا، ولكنه في حالات أخرى قد يتكرر أو يستمر لفترة طويلة. وفي حال معاناة الشخص من السعال الأقل من 3 أسابيع، فإن السعال عندها يعد حادا أقى في حال استمرار السعال لفترة تتراوح ما بين 3 و8 أسابيع، فإن الحالة تعد ما فوق الحاد، ولكن دون المزمن. وأخيرا يعد السعال الذي يستمر أكثر من 8 أسابيع سعالا مزمنا. ومن الجدير بالذكر أن هناك العديد من العوامل التي قد تمكن وراء المعاناة من السعال، منها عدوى الجهاز التنفسي، وقد تكون هذه العدوى الفيروسية أو بكتيرية. أقى العدو التي تستمر لعدة أيام أو الأسبوع كحد أقصى، فتعد عدوى فيروسية. ومن الأمثلة عليها نزلات البرد. أما العدوى البكتيريا فغالبا ما تستمر الأكثر من ذلك، وعادة ما تطلب هذه الحالات إعطاء المضادات الحيوية. ومن الأمثلة على العدوى البكتيريا الإنفلونزا والتهاب الرئوي والسعال الديكي والخانوق. ومن مسببات السعال أيضا الربو، وتعد هذه الحالة أكثر من مسببات السعال شيوعا لدى الأطفال، وغالبا ما يكون السعال في مثل هذه الحالات مصحوبا بصوت الصفير. ومن العوامل المؤدية إلى السعال أيضا التدخين وتناول بعض أنواع الأدوية، إذا يعد السعال أثرا جانبيا لبعض أنواع الأدوية مثل مثبطات النزيم المحول. أفضل علاج للسعال المنزلية في المنزل. كثير من الناس يفضلون العلاجات المنزلية للسيطرة على السعال، ويمكن بيان أهم هذه العلاجات فيما يأتي. العسل. فقد تبين أن للعسل دور فعال في علاج السعال، وقد أثبتت بعض الدراسات أن فعالية العسل في علاج السعال
تفوق فعالية بعض مثبطات السعال. ويمكن تناول العسل بالإضافة ملعقتين كبيرتين منه إلى كوب من الماء الدافئ والليمون. ويمكن كذلك تناول العسل بدهنة على قطعة من الخبز، أو تناول ملعقة منه بشكل مباشر. وعلى الرغم من عدم قدرة البروبيوتيك على علاج السعال بشكل مباشر، إلا أن تناول البروبيوتيك له دور فعال في إعادة توازن البكتيريا النافعة الخاصة بالجهاز الهضمي لوضعها الطبيعي، الأمر الذي يؤدي إلى تقوية عمل الجهاز المناعي، وهذا ما يساعد على علاج السعال. وهو الإنزيم الموجود في جذر وفاكهة الأناناس. وقد تبين أن هذا الإنزيم قادر على تثبيط السعال والتخلص الحلق من المخاض وتحقيق الفائدة القصوى من البروتامين. يمكن تناول شرائح الأناناس بشكل مباشر أو شرب عصير الأناناس 3 مرات في اليوم الواحد. ويجدر بيان إلى هناك مكملات غذائية مثل البروموليل التي يمكن تناولها، ولكن يحذر تناول هذه المكملات في حال تناول بعض الأدوية مثل المضادات الحيوية. وعليه لابد من استشارة الطبيب. عليك استشارة الطبيب قبل تناول هذه المكملات في حال المعاناة من المشاكل الصحية الأخرى أو تناول الأدوية العامة. النعنع وذلك الاحتواء على المنثول الذي يعمل كمضاد لاحتقان مقا يساعد على علاج السعال والتخلص المصاب من المخاض، وهي أحد أنواع الأعشاب التي استخدمت قديما في علاج التهاب الحلق والسعال عامة. وعلى الرغم من عدم وجود دراسات تدعم استخدام هذه العشبة في علاج السعال، إلا أن استخدامها يعمل آمنا بشكل عام. ويمكن الحصول على هذه العشبة على شكل طريق الشاي أو كبسولات، ولكن يجدر التنبيه إلى تجنب تناول هذه العشبة من قبل الأطفال. الزعتر يمكن استخدام الزعتر للسيطرة على السعال والكثير من المشاكل الجهاز التنفسي. ويمكن تناول الزعتر بالإضافة ملعقتين كبيرتين من مسحوقة إلى كوب من الماء المغلي. المضمضة بالماء والملح. ينصح بالمضمضة بالماء والملح في حال الإصابة بالسعال للأشخاص الذين هم فوق 6 من العمر، ويمكن القيام بذلك بالإضافة ربع إلى نصف ملعقة صغيرة من الملح إلى كوب من الماء. وهذا كل شيء أحبتي في الله. نسأل الله رب العرش العظيم أن يشفيكم شفاء لا يغادر سقما. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. تحياتي لكم.